لخصنا النهاردة فيلم ذا مومي اللي بنتكلم فيه يا صديقي عن أب اختفت بنته في مدينة القاهرة وبعد 8 سنين بترجع تاني، بس حرفيا بتقلب حياتهم لجحيم. بس يا ترى ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هنشوفه في الملخص بتاعنا. بنبدأ الفيلم مع أسرة مصرية في مدينة القاهرة اللي كانوا وقتها راكبين العربية وفي طريقهم للبيت. بنلاحظ من النظرة الأولى إن الأم شخصيتها غريبة ومزعجة. لما بيرجعوا البيت بتتفاجئ البنت الصغيرة إن الطائر بتاعها مجروح وعمال ينزف. لما بتنده أمها بتاخد العصفور من القفص، والغريب إنها بتخلص عليه بإيديها. بينزل الأم والأب بعدها للقابو. ده مكان كده تحت البيت موجود فيه هرم شكله غريب. تحت الهرم ده سرداب مرسوم على كل الجوانب الحيط نقوش غريبة، وفي نص الغرفة تابوت الموتى. وقتها بيبدأ الأب يسأل الأم، يقول لها تفتكري حصل ولا لسه؟ فقالت له هنشوف وهنعرف. فعلا بعدها على طول ابتدى الأب يرفع التابوت لفوق طريق سلسلة مربوطة فيه. اللي كان موجود جوه التابوت جثة شبه الموميا. نتفاجئ ساعتها ان الموميا دي لسه حية. ابتدت الامور تتلخبط وبيمسك الخطاف في رقبة جوزها، وللأسف بتقضي عليه بسهولة. بعدها بنتحرك على عائلة تشارلي، أولاده الاتنين سبيستيان وكاتي اللي كانوا جنسيتهم أمريكان بس عايشين في مصر، كمان أمهم لاريسا. في الوقت ده بيجي لتشارلي فرصة شغل كويسة جدا في أمريكا. طبعا كانوا متحمسين إنه يرجعوا بلدهم. بيتفاجئوا وقتها بصوت كاتي وسبيستيان وهما بيتخانقوا، ده لأن سبيستيان كسر لعبة أخته. لما بيحاول تشارلي يصلحها بترفض كاتي، طبعا بتتضايق وبتروح الجنينة تقعد لوحدها. بنلاحظ وقتها ان الست المريبة اللي شفناها في بداية الفيلم بتراقبها، لانه لسوء حظهم انها جارتهم. في الوقت ده بتبدأ تنادي على كاتي، واللي اول لما بتشوفها بتسألها على بنتها ليلى انها ليه ما شافتهاش النهاردة. بتقول لها بكل بساطة ان النهاردة بطنها وجعها. قالت لها بالمناسبة هي ليلى كان قالت لك حاجة عني قبل كده؟ فردت عليها كيتي قالت لها انك ساحرة. ابتدت فعلا تجذب انتباه كاتي لما بتعمل لها شوية خدع، وبعدها بتطلع من جيبها الشوكولاتة وبتديها لكاتي زي لما بتديها كل مرة، بس المرة دي بتزود عليها تفاحة. في طول الوقت ده بيكون تشارلي مشغول بمكالمة شغل مهمة جدا، بس بيكتشف وقتها في أوضة بنته أوراق الشوكولاتة الغريبة. لما بيروح لأخوها ويسأله عنها بيقول له معرفش، هي كانت بتديني منها في المقابل إني مبلغش عنها. في نفس الوقت بتبدأ أم ليلى تقرأ تعويذة، وعشان كده بتخرج حشرة غريبة من التفاحة اللي بتتحرك على طول على إيد ليلى لغاية لما بتدخل بقها. ابتدت تتخنق وتقع على الأرض وتصرخ لغاية لما للأسف بتفقد الوعي. في نفس الوقت بيقدر تشارلي يوصل للجنينة، بيتفاجئ بعروسة بنته على الأرض والسلك مقطوع. لسوء حظه بتكون في عاصفة في المدينة، ده اللي خلاه ما يقدرش يميز ملامح الست اللي خطفها. رغم كل ده بيفضل يجري وراها، بس فجأة بتشتد العاصفة حواليه فمش بيقدر يميز أي حاجة ومش بيلحق كيتي. وبيروحوا بعدها هما الاتنين وبيعملوا بلاغ في الاسم وبيقدموا كل الدليل معاهم زي صورة كاتي وكمان ورق الشوكولاتة. ده كله قدموه للمحقق الذكي، كان معاهم ساعتها ضابط شرطة ورتبته أعلى، اللي ابتدى لما يسمع لهم يوجه لهم الاتهام ويقول لهم إنه جايز هم اللي عملوها. لما بيسمعوا تشارلي ويفهموه بيبدأ يزعق، يقول له إنه استحالة يأذي بنته. وبيعدي بسرعة 8 سنين. بنشوف وقتها تشارلي انتقل هو والأسرة بتاعته للمكسيك، كانوا عايشين في بيت كارمن والدة مراته. للأسف بعد كل الفترة دي ما كانوش لاقيين كيتي، بس بيكونوا خلفوا بنت صغيرة وبيعيشوا كلهم مع جدتهم، وكان ناقصهم بس وجود أختهم الكبيرة. وقتها سبيستيان بيكون كبر وبيطلب من أمه وأبوه إنه يروح مع زمايله رحلة لأوروبا. وقتها أمه بترفض بسبب خوفها عليه. طبعا عارفين السبب الأساسي لخوفها ده هو إيه. نرجع مرة تانية لمصر وتحديدا الأقصر. ساعتها بنشوف شاب كان ماشي بالعجلة، وبعدها على طول بيسمع انفجار طيارة. طبعا راح عشان يشوف ايه اللي حصل. بيتفاجئ ان طقم الطيارة كله مات، كلهم موتات بشعة. في وسط كل ده بنشوف التابوت اللي شفناه في بداية الفيلم. طبعا بعدها على طول بيروح التابوت لاتنين من علماء الآثار المصريين اللي بياخدوه في المعمل عشان يفحصوه. كانوا مستغربين انه سليم، واول لما بيفتحوه بيشوفوا جواه حاجة ملفوفة بجلد مكتوب عليها كلام غريب. من الواضح انه كائن حي، ويبان انها بنت بس شكلها مخيف. لما بيحاولوا يصوروها فجأة بنت ابتدت تصرخ ويطلع من بقها حشرة صغيرة. طبعا لو نفتكر انها كانت نفس الحشرة اللي كانت دخلت في بق كيتي قبل ما تتوه. لما بنرجع للمكسيك مع تشارلي وعيلته
بتتصل بيهم السفارة في مصر وبيبلغوهم انهم لقوا بنتهم كاتي وانها لسه عايشة كمان. طبعا ما كانوش مصدقين، بس بأقصى سرعة بيروحوا مصر، ولما بيوصلوا المستشفى بيقابلوا الدكتور المسؤول عن الحالة وبيقول لهم انه هيشرح لهم حالة بنتهم عشان ما يتفاجئوش من المنظر اللي هيشوفوه. فأولا كده البنت عندها أضرار كتير جدا في جلدها، ده بسبب سوء التغذية اللي مرت بيه وعدم تعرضها للضوء. تاني حاجة إن بيجيلها في أوقات كتير نوبة تشنجات ويطلع منها أصوات مرعبة. آخر حاجة حالتها النفسية متدهورة وجسمها ضعيف وهزيل بتهالك بالشكل الحرفي. ده اللي خلاه يطلب منهم انهم يعاملوها بهدوء وما يفاجئوهاش بأي حركة. وقتها بيبقوا جاهزين يشوفوا المنظر بتاع بنتهم. بيدخلوا لها فعلا بعد 8 سنين اختفاء، بينصدموا منها فعلا يا أصحابي لأنها كانت شبه الموميا حرفيا. بس الدكتور بيطمنهم وبيقول لهم إن كل أجهزتها الحيوية شغالة 100%. نتفاجئ بوجود المحققة اللي كانت ماسكة القضية، تقعد وقتها مع تشارلي ومراته بتوريهم صورة التابوت اللي كانت بنتهم موجودة فيه. بتقول لهم ان التابوت ده عمره 3000 سنة وبيستخدم في نقل الآثار زي المومياوات. كان الصندوق ده متهرب برا البلد وكانوا واخدين بنتهم على هيئة آثار، بس الاقتراح الأقرب انهم كانوا واخدينها كتجارة أعضاء. بعدها على طول بيرجعوا بكيتي البيت وكمان بياخدوها على الأوضة بتاعتها. في الوقت ده كانوا كلهم ملمومين حواليها، خصوصا الجدة كارمن اللي ابتدت تقرأ آيات بصوت مخفي تدعي لكاتي إنها تخف. ساعتها كاتي ابتدت تسمع في ودنها تعويذ كانت بتقولها الساحرة اللي كانت خاطفاها. وقتها اتخيلتها قدامها وعشان كده بتتفزع، بتضرب جدتها في وشها وتقع على الأرض. ابتدى وقتها يجيلها تشنجات وتعمل تصرفات غريبة لغاية لما أمها بتديها حقنة مهدئة. فعلا بتهدى كاتي وبتنام. ولما بيجي الليل يدخل تشارلي للمكتب بتاعه، بيشوف الجلد اللي كانت ملفوفة بيه بنته اللي كان مكتوب عليه كلام غريب زي ما قلنا. في نفس الوقت بتكون إليسيا قاعدة مع كاتي وبتوريها ألبوم صورها وهي صغيرة يمكن تفتكر حاجة، بس طبعا كاتي ما كانتش واخدة بالها من أي حاجة. وتروح بعدها في النوم. قرر إليسيا إنها تنام هي كمان جنبها. وفي نفس الوقت في أوضة سباستيان بيسمع صوت جاي من الجدار. تشارلي هو كمان بيسمع نفس الصوت. لما بيروح لأوضة كاتي مش بيلاقيها وبيلاقي مراته بس. بيجري بسرعة لأوضة الأولاد وبيسمع إن صوت جاي من الباب اللي بيودي لممرات داخل الجدار. لما بيبصوا جواه بيلاقوا كاتي فعلا اللي بتفضل ساعتها تجري منهم لغاية لما بيحاصروها تشارلي وإليسيا. وللأسف المرة دي بيشوفوها وهي بتاكل العقرب ببقها. بسرعة بيسحبوها برا الجدار وبيجبروهم وقتها أصحابي إنها تجيب كل اللي في بطنها حرفيا. تاني يوم الصبح وتشارلي مودي ولاده المدرسة، بيتفاجئ بقطيع من الذئاب وكان شكلهم غريب، واقفين ومش عايزين يتحركوا رغم الكلاكسات اللي كان بيضربها تشارلي. لما بنرجع لكيتي بنلاقي ان إليسيا امها عايزة تحميها، وفي نفس الوقت بيقفل تشارلي كل الابواب بالاقفال. تحاول إليسيا انها تقص ضوافرها بسبب شدة جفاف جسمها اللي كان فيه، فبتطلع ضفرها بكل الجلد بتاع جسمها. وطبعا ساعتها بيجي تشارلي على الصوت العالي بعد لما كاتي هجمت امها. بسرعة ابتدى يفتش عليها في كل مكان في البيت لحد ما بيلاقيها مستخبية في أوضة وماسكة سيخ حديد وبتحفر في رجليها. وساعتها بيعرض تشارلي على أليسا انهم يدخلوا بنتهم مصحة نفسية يعني لحد ما تتحسن. بس إليسيا وقتها بترفض لأن بنتها مش عايزاها تبعد عنها. بس تشارلي وقتها كان متأكد انهم مش هيعرفوا يتعاملوا معاها الفترة دي. تشارلي وقتها بيتضايق فبيرجع عشان ياخد كرسي بنته، بس ساعتها بيشوف حتة الجلد اللي اتقطعت من جسمها. لما بيركز فيها بيلاحظ ان مكتوب عليها مجموعة كلمات من جوه، وده اللي خلاه يتحرك ويقابل دكتور في علوم الآثار المصرية، وبياخد معاه شوية صور للكتابات اللي كانت موجودة على جلد بنته واللي كان فاكرها مكتوبة باللغة الهيروغليفية، بس العالم بيفاجئوا انها لغة تانية والمصريين القدماء كانوا بيستخدموها. لما بيرجع تشارلي بيروح على طول لأوضة كاتي اللي كان حاسس بتأثير كبير جدا ناحيتها. بس الغريب ان كاتي لأول مرة بتبدأ تتفاعل معاه وبتبدأ تخبط بسنانها بشكل غريب كأنها عايزة توصل له رسالة. الرسالة دي بتبقى عن طريق شفرة موريس واللي كانت معروفة وبتتحاول تعلمها وهي صغيرة. لما بيجمع شوية الحروف دي بيطلع معاه اسم ليلى. طبعا بيتصل بالمحققة على طول واللي بيبدأ يسألها إن كان حد من المتورطين بخطف بنته اسمه ليلى. ساعتها بتقوله إن اسم ليلى ده منتشر كتير جدا في مصر، بس أكيد الاسم ده ليه علاقة بيكم انتوا. ابتدت تسأله إن كان الاسم ده اسم أي حد قريب منكم.
وقتها بنتفاجئ بتشارلي انه شكله كده عرف حاجة، بيروح يقرا كل الرسائل اللي كانت بتيجي لكاتي وهي مخطوفة. وفي نفس الوقت بنشوف مودي البنت الصغيرة وهي طالعة من اوضتها ورايحة الحمام. لما بتخرج بتعدي على اوضة كاتي، فبتبدأ انها تسمع كيتي وهي بتغني. ساعتها بتستغرب وبتقرب عشان تطمن على اختها. ساعتها بتسألها هي خلاص بقت تتكلم وكمان بتغني، فبتقول لها بتبدأ تطلع أصوات غريبة. لما بتحاول مودي إنها تهرب مش بتقدر بسبب الشيطان اللي موجود جوا كيتي، اللي بترجع تقربها مرة تانية للباب بقوة. لما بنرجع لتشارلي بنلاقيه أخيرا لقى الجواب مبعوث من ليلى خليل، ومكتوب فيه إنها مش مصدقة اللي حصل، زعلانة على اللي حصل لكاتي. في الآخر مكتوب أعز أصدقائي. بنفتكر وقتها ليلى اللي كانت صديقة كاتي وهما صغيرين، اللي كانت أمها هي الساحرة اللي خدتها وهي صغيرة. طبعا تشارلي بيبعت اسمها للمحققة عشان تعمل سيرش عنها. تقدر تعرف من الطابع اللي على الظرف انها من مدينة اسوان. نشوف بعدها تشارلي وهو رايح يقابل مع عالم الاثار، بيقوله انه قدر يترجم النصوص اللي كانت على قطعة الجلد. بيقوله ان اللغة دي استخدموها القدماء المصريين عشان يحبسوا كيان شيطاني داخل جسم البشر. كيان ده اسمه لاسموريان. الشيطان ده كان كل هدفه انه يهدم العائلات، زي مثلا الاب يقتل ولاده والام تدفن ولادها. الناس وقتها استخدموا التعويذة دي عشان يحبسوه جوه الجسم البشري واحد بس ويحميهم من شره. وبنقدر نفهم من الكلام ده ان في حد استخدم جسم كاتي عشان يحفظ الكيان الشيطاني ده جواه. في نفس الوقت بنلاقي مودي تصرفاتها بقت غريبة. بنلاقي المحققة قدرت توصل لبيت ليلى. لما بتقرب بتلاقي الباب مفتوح، بسرعة بتدخل وبتبدأ تفتشه لغاية لما بتوصل للقابو اللي كان موجود فيه الهرم، كمان السرداب اللي كان موجود تحته. تقدر تفهم ان التابوت كان موجود في المكان ده. ولما بتطلع فوق فبتكتشف ان الساحرة والدة ليلى رجعت البيت. لما بترفع سلاحها عشان تسلم نفسها بنلاقيها بتهجم عليها بسرعة بآلة حادة. ساعتها المحققة بتضطر انها تخلص عليها. بنلاقي وقتها بنت وقفت قدام البيت وانها مش عايزة تتحرك، انها مصدومة من الشكل اللي شايفاه. واكثر سرعة بتبدأ انها تهرب وتجري. وطبعا المحققة بتفضل تجري وراها لغاية لما بتقف عند مكان وبتبدأ تحفر فيه. نلاقي انها بتطلع بعد ما حفرت صندوق صغير جواه شريط فيديو مكتوب عليه اسم كاتي. في الناحية التانية بنشوف الجدة كارمن وهي بتقول شوية ايات على كاتي، لان كاتي موجود جواها كيان شرير فبيبدأ انه يظهر. ساعتها اول لما كارمن بتقرب ايديها من بقها بتهجم عليها وكمان بتوقعها على الارض لغاية لما بتحاول تخنقها السلسلة اللي كانت لابساها، وبعدها بتحدفها من الشباك. وفي نفس الوقت بتقع على عربية تشارلي. أول لما مود تشوف الموقف بتفضل إنها تضحك، وده أكبر دليل إن كاتي هي كمان أو الكيان الشيطاني بالتحديد استحوذ عليها هي كمان. لما بيحاول تشارلي ينقذها بالأسف بيلاقي الذئاب كلهم واقفين وبيقضوا عليها. لما بنرجع مرة تانية للمحققة بنلاقيها شغلت الشريط. بتلاقي الساحرة وردة ليلى هي اللي على الشريط. تبدأ تشرح في الشريط بعض الطقوس المعينة اللي عن طريقها الكيان الشيطاني ده يدخل جوه أي جسم، وتسجلت الموقف ده عشان تتوارثها الأجيال. لما بتجبر ليلى إنها تتكلم تتفاجئ إن لسانها مقطوع، واللي عمل كده كمان هي أمها اللي كانت بتعاقبها عشان عايزة تبلغ عنها. وابتدت تقول لها بصعوبة إن ما كانش لازم كاتي تخرج بره الصندوق. ده اللي خلى المحققة وقتها تطلب من ليلى تحكي لها كل التفاصيل عن طريق انها تكتب لها على ورقة. بعد لما بتقرا اللي كتبته ليلى بتبعت لتشارلي وبتقوله انها جمعت ادلة كتير جدا بخصوص بنته. ننتقل بعدها لعزاء كارمين. طبعا كل قرايبها واصحابها موجودين عشان يعزوها. بالنسبة لمود كانت باصة لسقف اوضة كات وعمالة تخلع في اسنانها، الوقت اللي بتحاول فيه كات تستدرج سباستيان لأوضتها. عشان يتخلص من صوتها بيسد ودانه وبيرجع لأوضته. في الوقت ده بتقدر كيت تخرم السقف وتخرج منه. كمان مود بتاخد طقم السنان جدتها وبتلبسه، تيجي مع الموجودين في المكان وتعضهم. في نفس الوقت بيقرب الكيان الشيطاني من الجثة، وده اللي بيخلي تشارلي يربط كاتي من ايديها ورجليها في كرسي، ده عشان ما تأذيش اي حد تاني. للأسف بنلاقي ان الكيان كمان سيطر على سبيستيان. ساعتها بتوصل المحققة ومعها الشريط، بيتفرج عليه وقتها تشارلي ومراته. تبدأ وقتها تشرح انها بتكمل مسيرة عيلتها في حبس الشيطان جوه انسان بشري عشان ما يتصابوش بلعنته. تنصح الاجيال اللي بعدها انهم يستخدموا اجسام الاطفال لسيطرة الكيان ده عليهم لانهم بيعيشوا اكتر.
تبدأ وقتها تصور كل الطقوس اللي بتعملها عشان تقدر تنقل الشيطان من جسم متهالك لجسم جديد، والجسم ده وقتها هي الطفلة كاتي. في نفس الوقت بتقدر تهرب كاتي بمساعدة أخوها سبيستيان. ابتدت كمان تخلع جلدها وترميه على الأرض. يبدأ الكيان الشيطاني يستعيد قوته. نتفاجئ إن جثة كارمين هي كمان ابتدت تتحرك. طبعا اللي مسيطر عليهم كلهم الكيان الشيطاني اللي جوه كاتي. الوقت اللي بتهجم فيه كاتي عليهم كلهم، ابتدت إنها تعض تشارلي وكمان تضربه. لما بتحاول إليسيا تديها الحقن المنومة بيمنعها سبيستيان وبيضربها. تبدأ كارمين تهاجم المحققة، تطلع أقرب من بقها وبتحطه في بق المحققة اللي بيخرم زورها أول لما بيدخل، بس بتفضل تقاوم لغاية لما بتطلعه مرة تانية، بس للأسف بعد ما اتصابت. في النهاية بيقرر تشارلي إنه يحبس الشيطان جوه نفسه. ده بيبقى بمساعدة المحققة اللي بتبدأ تقول الكلام التعويذ اللي كانت سمعها جوه الفيديو. فعلا بيخرج الشيطان من جسمها ويدخل في جسم تشارلي. ترجع كاتي مرة تانية لحالتها الطبيعية. بنلاقي ان موجود في القابو بتاع بيتهم صندوق، او بمعنى اصح تابوته اللي كانوا حابسين فيه تشارلي. طبعا إليسيا كانت حزينة انها تربي ولادها لوحديها، فبتتصل بالمحققة في الوقت اللي بنتفاجئ فيه ان الساحرة لسه عايشة. ساعتها بنلاقي إليسيا جاية لها بتديها حقنة مخدرة. بتتفاجئ بدخول المحققة كمان معاها الكيان الشرير اللي موجود جوه تشارلي. طبعا اكيد كلنا عرفنا السبب اللي هما الاتنين جايين علشانه. فعلا بيقفلوا الباب وبيبتدوا الطقوس لنقل الكيان الشرير.